اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي سبحانك بالحق ولا يقضى عليك. سبحان من خضعت له الرقاب، سبحان القوي العزيز، سبحانك يا الله، سبحان الذي صام له الصائمون، سبحان الذي قام له القائمون، سبحان من على العرش استوى وعلى الملك احتوى، يا قاهرا فوق العباد، يا من يجير ولا يجار عليه، يا من يدرك الأبصار ولا تدركه الأبصار وهو اللطيف الخبير. سبحانك يا الله، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا عقيما إلا ذرية صالحة رزقته يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجنة ونعيمها، ونعوذ بك من النار وجحيمها. اللهم تقبل صيامنا، وتقبل قيامنا، وتقبل صدقاتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجنة ونعيمها، ونعوذ بك من النار وجحيمها. اللهم إنك في كل ليلة من ليالي رمضان تتفضل على عبادك فتعتق رقابا من النيران. اللهم فاعتق رقابنا، فاعتق رقابنا من النيران، ورقاب آبائنا وأمهاتنا وزوجاتنا وذرياتنا وجميع المسلمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين، اللهم اجمع كلمة المسلمين، اللهم وحد صفوف المسلمين على الكتاب والسنة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك، وعزائم مغفرتك، والغنيمة من كل بر، والسلامة من كل إثم، والفوز بالجنة والنجاة من النار، وصلاة وسلاما على النبي المختار، والحمد لله رب العالمين.